السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قال في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. والصلاة والسلام على رسوله الخاتم الذي أنجب جيلا إسلاميا وطالت الأعداء وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. وقال تعالى في موضع آخر: إن الشيطان للإنسان عدو مبين. حضرة رئيس الحفلة الكريمة وأساتذة الأذلاء وزملاء المستمعين، إن الله خلق السماوات والأرض والجن والبشر وجعل الحياة والممات ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم بعد جميع الأنبياء والمرسلين لهداية الناس إلى صراط مستقيم ومطاردة الشيطان أبنائه وحفدته. لذلك لما ابتداء الشيطان وأبناؤه حركات ضد التعاليم الإسلامي، وقام العلماء والصلحاء وتعاليم الإلهية وشملوا أنساك ضدهم لإطفاء نور حركاتهم الفاسدة ودسائسهم الخبيثة. أيها السادة، منهم الشيخ الإمام محمد قاسم نانوت رحمه الله، الذي كرس جهودهم المكثفة لتسبية التعاليم الإسلامي وعروق المجتمع الإسلامي، وبذل كل ما امتلك من نفس ونفيس وغال ورخيص في بقاء كيان الإسلام في الهند وخارجها. قد تولد الشيخ الإمام محمد قاسم نانوت رحمه الله في قرية صغيرة خامدة مسماة بنانوتوة بمديرية السهارنبور سنة 48 و200 ألف من هجرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ويتصل نسبه إلى سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وهو من وليد ابناء لأبي الشيخ أسد علي. إخواني، قد تمت تربيته في حب الوداد وتدلل الأخر كل من أسرته وأركانه، وقد رزقه المولى الكريم من الفتن والذكاء ما يبحر الباب وحل الفتنة الباهية، وقد كان له شان قبيل وسباع طفولته كالذي يكون من السبي والأطفال. إخواني، إنه قرآن الكريم في بلدته التي ترعرع ونشأ ثم غادر إلى دیوبند وأتم دراسة العلوم الابتدائية بالفارسية والعربية على مولانا مهتاب علي، ثم سافر إلى دهلي بعد وفاة جده عام 59 و200 ألف من الهجرة النبوية مع الشيخ مملوك علي. قرأ كتب القافية والنحو وكتب الأحاديث شاه عبد الغني رحمه الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.